بسم الله الرحمن الرحيم. من محافظة النجف الأشرف نستنكر الاعتداءات على محافظتنا البصرة العزيزة باسم شهداء أكتوبر. الموت لنا عادة وكرامتنا من الله الشهادة. باقين وصامتين وإن شاء الله ما يزنا أي واحد. وهاي يوم السبت من محافظة النجف الأشرف تصعيد. هاي النجف الآن.